حذاري أيها الأب، أيها الزوج، من صفات خطيرة تجعلك من شرار الأزواج. ما هي هذه الصفات؟ يقول صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أخبركم بشرار رجالكم؟ فقلنا: بلى يا رسول الله، علمنا يا معلم الإنسانية. فقال: إن من شرار رجالكم الضارب أهله وعبده، الملجئ عياله إلى غيره. الضارب أهله، زوجته، أولاده، بناته. بعض الآباء، بعض الأزواج يتصور أن له الولاية المطلقة على زوجته فيضرب متى ما يشاء، وعلى أولاده كذلك وعلى بناته. شر الأزواج، شر الأزواج. وفي خبر: من ضرب زوجته ضربة واحدة أمر الله تعالى مالك النيران أن يلطمه على حر وجهه 70 لطمة في نار جهنم. أسلوب يجعلك من شرار الرجال. الضرب لا نائدة فيه ولا منفعة. الحوار، الموعظة، النصيحة بالحكمة. نعم، الحزم مطلوب، لكن ليس بالضرب، إنما بالسلوك القيم.